هناك العديد من الأشخاص حول العالم يعانوا من مشكلة النحافة، وتعد الخميرة من أحسن الطرق في اكتساب الوزن لأنها تحتوي على عناصر غذائية هامة، وهذا موضوع حلقتنا اليوم. ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة لا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. نبدأ بالوصفة الأولى وهي وصفة الخميرة والحلبة، وفي هذه الوصفة نحتاج إلى 4 ملاعق كبيرة من الحلبة، وملعقة كبيرة من خمير الخبز، وملعقة من العسل، وكوب من الماء. وطريقة التحضير: نقوم بوضع الحلبة في المقلاة حتى نقوم بتحميصها قليلا. بعد ذلك نضيف الحلبة المحمصة إلى كوب من الماء، ونقوم بوضعه على النار حتى الغليان، ونتركها في الماء لمدة ساعة. ثم نضيف ملعقة الخميرة إلى الكوب ونحليه بملعقة العسل، ويتم تناول هذا الخليط بعد الأكل بساعتين لمدة 3 مرات يوميا. ثانيا، وصفة الخميرة واللوز، وفي هذه الوصفة نحتاج إلى ملعقة ونصف من حلبة مطحونة، وملعقة من الخميرة الفورية، وملعقة من اللوز المطحون، وكوب من الحليب، بالإضافة إلى ملعقة من العسل. وطريقة التحضير: نقوم بغلي كوب الحليب ونتركه حتى يبرد. بعد ذلك نضيف إليه المكونات السابقة ونقوم بخلطهم جيدا، ويجب تناول الوصفة بعد تناول الطعام، وتكرر هذه الوصفة 3 مرات يوميا. ثالثا، وصفة الخميرة الفورية والسكر، وفي هذه الوصفة نحتاج إلى ملعقة من الخميرة الفورية، وكوب من الماء الدافئ، وملعقة كبيرة من السكر. وطريقة التحضير: يتم إضافة الخميرة والسكر إلى كوب الماء الدافئ ونتركه لمدة 5 دقائق، ثم يتم تناوله مرتين يوميا، مرة بعد الإفطار ومرة بعد وجبة العشاء. ويمكن استبدال كوب الماء بكوب من الحليب لزيادة السعرات الحرارية. رابعا، وصفة الخميرة البيرة واللبن، ومقادير هذه الوصفة: كوب من اللبن الرائب، و3 ملاعق من الخميرة، وملعقة من السكر. وطريقة التحضير: نقوم بغلي الحليب الرائب ثم نضيف إليه الخميرة والسكر، ونقوم بتناول هذه الوصفة مرة واحدة في اليوم، ويمكن استبدال الحليب الرائب بكوب من الحليب العادي. خامسا، يمكن استخدام حبوب الخميرة البيرة عن طريق تناولها بشكل يومي 3 مرات يوميا بمعدل حبتين بعد كل وجبة، ويجب الحرص على عدم تناولها قبل الأكل. سادسا، تناول ملعقتين من خميرة البيرة بصورة يومية، مرة بعد الإفطار ومرة قبل النوم مع كوب من الحليب بالعسل. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.